ظن الوزير أنه كسر نفس الصياد وأن السر مات في قاع السجن للأبد، لكن المفاجأة زلزلت العرش وتحول الجبروت إلى رعب قاتل. فكيف كانت النهاية؟ أمام حجر أسود غامض يشع بضوء مرعب تلاشت غطرسة الوزير كامور: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم، قصص حقيقية تكشفت. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الزر الآن لنكشف معا أسرار هذه الملحمة الملهمة. أمام حجر أسود غامض يشع بضوء مرعب تلاشت غطرسة الوزير كامور وتحولت ملامحه إلى رعب حقيقي. لم يكن يعلم أن نهايته بدأت من قاع البحر. قبل ساعات فقط كان الصياد الفقير بارق يصارع أمواج البحر العاتية في ليلة مظلمة، يبحث عن رزق يسد جوع عائلته. لكن الشباك لم تأتي بالسمك هذه المرة، بل سحبت من الأعماق جرة نحاسية قديمة مختومة بختم ملكي غريب يعود لزمن السلاطين الراحلين. داخل كوخه الخشبي البسيط وتحت ضوء شمعة خافت كسر بارق الختم الغامض لتنبعث من الجرة رائحة مسك عتيقة ملأت المكان. من قلب الجرة سقط حجر أسود يتوهج بغموض، ومعه مخطوطة جلدية قديمة كتبت عليها كلمات سرية تحبس الأنفاس. أدرك الصياد أن ما بين يديه هو سر مكة الغامض الذي يبحث عنه وزراء القصر منذ عقود. فخرج متوجها إلى المدينة بحذر شديد. وفي قاعة القصر العظيم وصلت الأنباء فوراً إلى الوزير الفاسد كامور، صياد فقير يحمل في جعبته السر الأعظم الذي قد يطيح بعرش الوزارة. لم ينتظر الوزير طويلاً، فأرسل حراسه الأشداء ليعيثوا في كوخ الصياد فسادا، مقتحمين الأبواب بقوة السلاح. سحب بارق مكبلا بالسلاسل إلى ساحة القصر ليمثل أمام الوزير كامور الذي ظن أن الصياد لقمة سائغة وسهلة الافتراس. لكن نظرات الصياد الفقير المليئة بالثقة والصبر صدمت الوزير، فقد كان يتحدى جبروته بصمت غامض يحمل خلفه بركانا من المفاجآت. استشاط الوزير غضبا من صمت الصياد وصرخ في وجه حراسه يأمرهم بانتزاع المخطوطة والحجر الأسود منه بالقوة. لكن تفتيش الحراس الهمجي باء بالفشل الذريع، فلم يجدوا في ثياب الصياد الممزقة أي أثر للمخطوطة أو الحجر الغامض. هنا ابتسم بارق بثقة وقال للوزير: السر ليس في ثيابي يا سيادة الوزير، بل في مكان لن تصله يدك إلا إذا وافقت على شروطي. جن جنون الوزير من جراءة الصياد، فأمر بإلقائه في قاع السجن المظلم محروما من الماء والطعام حتى ينطق بمكان السر. مرت 3 أيام كاملة داخل زنزانة موحشة، لكن جسد الصياد النحيل كان يستمد قوته من صبر لا ينفد وإيمان راسخ بالفرج. وفي هذه الأثناء كان السلطان العادل شاهين يعود إلى قصر الحكم بعد رحلة طويلة ليتفاجأ بأجواء الغموض والتوتر التي تملأ المكان. نقل أحد الخدم المخلصين سراً للسلطان شاهين قصة الصياد الفقير المحتجز في الدياجير،
وكيف يحاول الوزير التستر على أمر الجرة النحاسية، شعر السلطان العادل بخطورة المؤامرة التي تحاك خلف ظهره، فقرر التدخل بنفسه وكشف هذا اللغز أمام العلن في الصباح الباكر. أشرقت الشمس واجتمع ديوان الحكم، حيث أصدر السلطان أمراً فجائياً أحجم أنفاس الوزير: إحضار الصياد بارق فوراً إلى قاعة العرش. دخل الصياد الفقير قاعة الملك بخطوات ثابتة ورأس مرفوع، فرغم أثر السجن والجوع كان يحمل كبرياء زلزل أركان القصر. وجه السلطان شاهين نظراته الحكيمة نحو الصياد، وطلب منه برفق أن يروي له حقيقة الجرة النحاسية وما حدث بينه وبين الوزير في غيابه. لم يتردد بارق للحظة، بل أشار بسبابته بثبات نحو الوزير كامور، كاشفاً أمام الجميع كيف حاول الأخير سرقة اللغز وإخفاءه في غياهب السجون. ارتعدت فرائص الوزير الفاسد وسقط على ركبتيه أمام العرش، محاولاً إنكار التهمة بكلمات مرتبكة، مدعياً أن الصياد ليس إلا مجنوناً كاذباً. لكن الصياد الذكي كان قد خطط لكل شيء، فمد يده ببطء داخل بطانة ثوبه الممزق، حيث لم يخطر على بال الحراس أن يفتشوا بدقة. أخرج بارق الحجر الأسود الغامض ورفعه عالية لتتوهج القاعة بضوء عجيب سحر عقول الحاضرين، وألجم لسان الوزير تماما. شخصت عيون السلطان شاهين نحو الحجر المشع، وتغيرت ملامحه بالكامل حينما أدرك الرمز القديم المحفور بدقة على سطحه المصقول. ثم فتح الصياد المخطوطة الجلدية القديمة وبدأ في قراءة الكلمات السرية بصوت جهوري واثق هز جدران قاعة العرش العالية. كانت الكلمات تفضح بدقة خيانة الوزير كامور القديمة ومؤامراته لنهب خزائن السلطنة، لتسقط عنه أقنعة النزاهة المزيفة في لحظات. انتفض السلطان شاهين غضباً من فوق عرشه، وأصدر حكماً حاسماً بزلزلة القصر: تجريد الوزير الخائن من منصبه، وإلقاؤه في غيابات السجن مؤبدا. وسط ذهول الحاضرين سحب الوزير الذليل مكبلا بذات السلاسل التي قيد بها الصياد، ليتجرع من نفس الكأس الذي أذاقه للأبرياء. التفت السلطان شاهين نحو الصياد بارق، ونزل من فوق عرشه تكريماً لأمانته وشجاعته التي أنقذت البلاد من فساد الوزير. أعلن السلطان أمام ديوان الحكم كله أن الصياد الفقير الذي استضعف بالأمس سيصبح اليوم مستشاراً أولاً للقصر الملكي. حاول الخدم إلباس الصياد أفخر الثياب الحريرية تماشياً مع منصبه الجديد، إلا أن بارق تمسك بملابسه القديمة لتبقى تذكيراً بأصله. في مسائه الأول داخل القصر وقف بارق يتأمل الحجر الأسود، شاعراً أن لغز الجرة النحاسية لم ينتهي بعد، وأن هناك سراً أكبر ينتظر الكشف. أعاد الصياد قراءة السطور الأخيرة من المخطوطة الجلدية ليكتشف خريطة سرية تقود إلى قبو خفي تحت قاعة العرش مباشرة. تسلل بارق وحيداً في منتصف الليل، هابطاً درجات سلم حجري مهجور
ومغطى بخيوط العنكبوت يقوده الفضول نحو قاع القصر. في نهاية الممر المظلم اصطدم الصياد ببوابة حديدية عملاقة موصدة ب7 أقفال صدئة لم تفتح منذ مئات السنين. قرب الصياد الحجر الأسود المشع من وسط البوابة لتحدث المفاجأة، حيث انفتح تجويف سري تطابق مع حجم الحجر تماما. تحركت الأقفال ال7 تلقائيا، وانفتحت البوابة بصرير مهيب ليتكشف أمام عينيه بارق، كنز السلطنة المفقود الذي حماه سر مكة القديم. لم يكن الكنز مجرد ذهب وجواهر، بل كان يحوي وثائق تاريخية خطيرة تقلب موازين الحكم وتثبت أن الصياد ينتمي لسلالة غير متوقعة. بين الوثائق التاريخية القديمة وجد الصياد بارق قلادة ذهبية ملكية تحمل شعار السلاطين الأولين، وهي نفس القلادة التي تركها له والده الراحل. صعد الصياد فوراً إلى الجناح الخاص بالسلطان شاهين وعرض عليه القلادة، ليتراجع السلطان خطوات إلى الوراء مذهولاً من هول المفاجأة. دمعت عينا السلطان الحكيم واحتضن الصياد بقوة، معلناً أنه ابن شقيقه الراحل، الأمير الشرعي الذي اختفى في ظروف غامضة منذ طفولته. وفي قاع السجن المظلم لم يستسلم الوزير المعزول كامور، بل كان يحمس عبر القضبان ليعطي أوامره الأخيرة لأحد جواسيسه السريين. تحرك حلفاء الوزير في الخفاء، وتسلل جاسوس مأجور إلى مطبخ القصر لينفذ خطة اغتيال دنيئة بوضع السم في كؤوس ديوان الحكم. لكن الصياد الذي اعتاد مراقبة حركات الأسماك وحذر البحر كان يقف في الظلال يراقب الخائن، وعيناه الحادتان لا تفوتان حركة واحدة. انقض بارق كالفهد على الجاسوس قبل أن يهرب، وأطاح بالكأس المسموم أرضاً لينسكب الشر قبل أن يصل إلى شفاه الأبرياء. أمام ديوان السلطنة اعترف الجاسوس المقبوض عليه تحت وطأة الخوف، مؤكداً أن الوزير كامور هو من خطط للمؤامرة من داخل زنزانته. أصدر السلطان شاهين أمراً فورياً لا رجعة فيه بنفي الوزير الخائن إلى جزيرة معزولة ونائية في وسط المحيط ليمضي ما تبقى من عمره وحيداً. قيد الحراس الوزير الذليل وسحبوه إلى ظهر سفينة المنفى وسط عاصفة بحرية هوجاء، مودعاً أسوار القصر الذي طالما ملأه بالظلم والفساد. أعلن السلطان شاهين أمام الملأ والبلاد بأسرها إقامة احتفال ملكي مهيب لإعادة الحق لأصحابه وتنصيب الأمير الشرعي العائد من قاع الفقر. ورغم أن القصر امتلأ بالزينة والأنوار، وقف بارق وحيداً يتأمل مدينته، معاهداً نفسه ألا ينسى يوماً أنين الفقراء وصبر الصيادين. تقدم السلطان وقلد بارق وشاح الإمارة الفضية، مؤكداً للحاضرين أن المعدن الحقيقي للرجال يظهر في الصبر على المحن وليس في بريق الملابس. خرج الأمير الجديد في موكب بسيط إلى أحياء الفقراء ليعود إلى رفاقه القدامى، حاملاً لهم بشائر عهد يملأه العدل وتغيب عنه غطرسة الوزراء. وزع بارق الأموال والمؤن من خزائن القصر على كل بيت محتاج، مبتدئاً بالشيوخ والأرامل الذين قهرهم ظلم الوزير المعزول لسنوات. كانت أخبار عدل الصياد وأمانته تصل إلى مسامع السلطان شاهين يوماً بعد يوم، ليزداد يقيناً بأنه اختار الوارث الحقيقي والأنسب لعرش السلطنة. لم يكتف الأمير بارق بالإحسان، بل بدأ في إعادة تخطيط وإصلاح شؤون السلطنة، واضعاً مشاريع جديدة لتأمين حياة كريمة لكل عامل وكادح.
وفجأة وأثناء ترميم البرج القديم للقصر، عثر البناؤون خلف جدار سري على كتاب ضخم ومقفل يعود لتاريخ لغز سرمكة الغامض. حمل الكتاب فورا إلى الأمير، وعندما قرب بارق الحجر الأسود من القفل الذهبي، انفتح الكتاب تلقائيا لتظهر صفحات مكتوبة بماء الذهب. وقعت عينا الصياد على السطور الأولى ليتجمد الدم في عروقه من هول ما قرأ، فالكتاب يحذر من خطر قادم يهدد أمن السلطنة بالكامل. أطلع الأمير بارق عمه السلطان على تحذير الكتاب الذي كشف عن وجود ممر سري قديم يخترق أسوار المدينة. كان الوزير المنفي يخطط لاستخدامه. لم يضع الصياد دقيقة واحدة، بل قاد فرقة من نخبة الحرس الملكي ونزل بنفسه إلى أعماق الممر الخفي ليتأكد من سلامة حدود السلطنة. وعند قاع الممر وجد بارق آثار أقدام حديثة في الطين، مما أكد أن هناك متسللين قد دخلوا بالفعل وبدأوا تنفيذ مؤامرتهم. كانت جماعة من المرتزقة التابعين للوزير قد تسللت بالفعل إلى شوارع المدينة تحت جنح الظلام، مستعدين لإشعال الفوضى وإحراق المخازن. وفجأة ظهر الأمير بارق أمامهم في زقاق مظلم كالسد المنيع، حاملا رمح صيده القديم الذي واجه به عواصف البحر لسنوات. دارت معركة شرسة في عتمة الليل، وأظهر الصياد شجاعة مذهلة، ملقنا الأعداء درسا في الدفاع عن الوطن، مستعينا بحراسه الأوفياء. انتهت المعركة بسرعة، وتم القبض على جميع المتسللين لتتحطم آخر آمال الوزير الفاسد في العودة أو الانتقام. ومع بزوغ فجر اليوم الجديد تنفست المدينة السعداء، واطمأن السلطان شاهين أن أمن سلطنته بات في أيد أمينة لا تنام. جمع السلطان أعيان البلاد وأعلن مكافأة كبرى للصياد، مؤكدا أن حكمة بارق وجاهزيته جنبت المملكة كارثة محققة. نظر بارق إلى الحجر الأسود الغامض الذي غير مجرى حياته، وأدرك أن القوة الحقيقية ليست في السحر، بل في الصبر والعدل ونصرة المظلوم. بعد استقرار الأوضاع في البلاد، قرر السلطان شاهين كتابة مرسوم تاريخي جديد يخلد أمانة الصياد الفقير ليكون درساً للأجيال القادمة. وقف الأمير بارق على الجسر العتيق يتأمل جريان المياه في النهر، متذكراً الأيام الخوالية وموج البحر الكاحلة الذي كان رفيقه الوحيد. توجه الصياد الصبور إلى القبو الخفي تحت قاعة العرش مرة أخرى، وقرر إعادة الحجر الأسود إلى مكانه الأصلي وصندوقه الحصين. أعاد بارق لغز سرمكة الغامضة إلى جوف الجرة النحاسية، مؤمنا بأن الأسرار العظيمة يجب أن تبقى في مأمن حتى لا تقع في يد طامع جديد. وفي صباح اليوم التالي امتلأت شوارع السلطنة بالبهجة، وهتف الآلاف باسم الصياد الذي جاء بالفرج والعدل بعد سنوات القهر والظلام. خرج السلطان الحكيم شاهين برفقة ابن أخيه الأمير الشرعي إلى الشرفة العظمى ليتشاركا تحية شعب أدرك أن شمس الحق لا تغيب أبداً. ورغم كل المجد والمناصب، عاد بارق ليزور كوخه الخشبي القديم على الشاطئ، ليبقى متصلاً بالجذور التي نبت منها صبره وعزيمته. أيقن السلطان أن حكاية لغز الصياد والوزير أصبحت عبرة خالدة تثبت أن دوام الحال من المحال، وأن فرج الله يأتي من حيث لا يحتسب البشر. وهكذا اختتمت فصول الرواية بتربع العدل على عرش المملكة،
وصار الصياد الفقير رمزاً حياً للصبر والنزاهة والانتصار على طغيان المفسدين. عاش الناس في رغد وسلام، وظل لغز الصياد الذي تحدى الوزير بسير مكة قصة تروى عبر الأزمان، شاهدة على أن الفرج مآل كل صابر محتسب. ودي يا جماعة كانت قصتنا النهاردة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ويا ريت تكتبوا لي في الكومنتات انتوا بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروني إن شاء الله في القصة القادمة.